تفضل. بدي عذبك، ورجيني المحابس. تكرم عيونك، تفضل. هدول فيهم حجر كريم. لا هدول ما بدي منه، بدي اياه يكون ناعم بالايد وموديله حلو. هلا بورجيك اكثر من موديل، تفضل. جرب هذا، قياسه منيح؟ مو اللي بدي اخده لحدا. لخطيبتك؟ بتعرف قديش قياس اصبعها شي؟ لا بس بظن قياس الاصبع الخنصر، فيك تقول. اعطيني هذا اللي بالنص. قديش سعره؟ لشوف قديش وزنه. هدول 20 جرام وبقدر راعيك فيهم. من الاخر. إذا طيب اعطيني اياه. إذا بدك بكتب لك فاتورة بالسعر. ما في داعي. مثل ما بدك. ألف مبروك. يسلموا. شكرا. يعطيك العافية. مع السلامة. كيف هلا؟ منيحة، لازمها راحة. يمكنكم ترك رسالة صوتية بعد سماع الصافرة. ألو سمرة، تليفونك مسكر، بظن إنك مشغولة. أنا كان عندي شوية شغل لهيك قفلت التليفون. ضروري نحكي مع بعضنا. أو المساء أنا بجي لعندك بنحكي وش لوش، ماشي؟ حاكيني. باي باي. هلا ارتاحوا شوي وبعدين فيكم تروحوا. كيفك سمرة؟ لا بقى تبكي، خلص لا بقى تبكي، كل شي انتهى.